يعني مناضلات ومناضلي النهج الديمقراطي بالجهة بالمنطقة اللي اتاحوا لنا هذه الفرصة هذه اللي كنعتبرها مهمة جدا. حنا اليوم في مرحلة جديدة في المسألة ديال التعاطي مع قضية ديال المعتقلين السياسيين ديال الحراك الريف، وهي مرحلة ديال التعبئة الجماعية، لأنهم مجموعة ديال المناضلين داخلين في إضرابات على الطعام، وربما فيهم اللي داخل على الإضراب على الماء، وبالتالي الحياة ديالهم مهددة بشكل مباشر وخطير. إذن بدأت التعبئة من أجل إنقاذ الحياة ديالهم، وهذه التعبئة يعني كانت فيها وقفات، كانت فيها تحركات. هذه الندوة داخلة في إطار التعبئة، وكنعتبر بأنه التعبئة خصها تستمر حتى ننتزعهم من أيدي الدولة الظالمة، من أيدي الدولة البوليسية اللي كنعتبر بأنه كتنتقم من المعتقلين السياسيين. وغادي نشرح علاش هذا الانتقام وهذا الحقد لهذه الدرجة. لكن دعونا نقولوا بأنه علاش دابا كيتصرفوا مع التصرف، وكيفاش يمكننا نواجهوه مواجهة يعني قوية. فالجميع يعلم بأنه مؤسسة يعني المجلس الوطني لحقوق الإنسان الذي تتزعمه وتترأسه واحد الموظفة يعني مستقطبة من اليسار، واللي توظفت تماك باش يمكن لها تبرر أو تغطي على الخرق السافر لحقوق الإنسان في المغرب. وبداتو في التصريح ديالها كتقول بأن هاد المعتقلين ماشي معتقلين سياسيين. نعتبر هذا أول إطلاق اليد لقوى القمع باش تنكل بهاد المعتقلين هادو اللي ماشي معتقلين سياسيين. دونك هذا عملية خطيرة جدا، وبالتالي مطروح على القوى المناضلة في المغرب، على العائلات ديالهم، على الجميع، عليهم هما بنفسهم كمعتقلين سياسيين، باش هاد النقطة ما تدوزش بسهولة. وبالتالي هم معتقلون سياسيون وخصهم يتعاملوا كمعتقلين سياسيين. وفي هذا الإطار هذا سبق لي طلبت، وكان بهذه الندوة هذه يعني كنعيد هذا الطلب ديالي بأن منتدى الحقيقة والإنصاف يبدل القانون الأساسي ديالو ويجعلو يمتد إلى الخرق السافر لحقوق الإنسان والخروقات الجسيمة اللي كاينة ما بعد 1999، حتى يشمل هذا الموضوع ديال المعتقلين السياسيين يصبحوا أعضاء في المنتدى المغربي للحقيقة والإنصاف. كنعتقد بأن هذا كان نقاش ربما كنت كنديرو في دوائر شوية مغلقة، ولكن اليوم كنعتقد بأنه يجب أن يصبح مطلب ديال جميع المناضلين والمناضلات باش نطلبوا من الإخوان ديالنا في المنتدى ونعود في المنتدى بالصفة، لأن كان سبق لي دوزت واحد البركة. فكنعتقد بأنه يعني سميتو هذا الإخوان ديالنا في المنتدى يجب باش يجاوبوا على هذه السيدة هذه أمينة بوعياش بأن هذو معتقلين سياسيين وأعضاء في المنتدى ديال المغرب الحقيقة والإنصاف، وأعضاء كامل من العضوية، وخصهم جبر الضرر ديالهم. أعتقد بأن هذا جواب سياسي ضروري خصو يدار، هو جواب حقوقي ولكنه سياسي عنده امتدادات قوية جدا، ومعناه بأنه سقطت كل الاستراتيجية اللي اشتغلت عليها لجنة الإنصاف والمصالحة، سقطت. ما كاش شي جبر الضرر دار، ما كاش شي ملف الضوء، لأنه لا زال مستمر إلى يومنا هذا. كنعتقد بأن هذا جواب باش يمكننا ندافعوا على هاد المناضلين وعلى المعتقل السياسي اللي كاين الآن في السجون. هذا الأول. المسألة الثانية بأنه في هذا الدعم اللي كاين للمعتقلين السياسيين، أعتبر بأن الإضراب اللي كان عندهم اليوم اللي كيخوضوه
خصهم يخرجوا من الكشوات، والتعبئه خصها تفرض على المندوبيه باش تراجع على الموقف ديالها. واعتقد وهذا كذلك اطلب باش المداخله ديال أحمجيق الزفزافي اللي سمعتوها يوم 8 يعني نوفمبر تعتبر يعني وثائق صوتيه، وربما تفرغ في يعني وثائق مكتوبه وتسلم الى المنتظم الدولي الحقوقي كوثائق لاثبات بان كاين هناك اعتداء، كاين هناك ظلم كيصيب يعني المعتقل السياسيين، وجاوبت عليه أحمجيق والدة ديالو والوالدة ديال الزفزافي بطريقة رائعة، بطريقة صمود، بطريقة نساء عندهم فريدات الأكباد ديالهم، ولكن كيقولوا بأنهم لا نقبل الظلم. فكنعتقد بأن هذا كذلك يجب تسليط الضوء عليها من طرف الإعلام ومن طرف الحقوقيين اللي كاينين في البلاد. ندوز للمسألة ديال ما يجب علينا من أجل دعم هذه الحركة اللي قامت، واللي مطلوب باش نفهموا مزيان شنو هو الموضوع. الموضوع هو حراك الريف، حراك كنعتبروا بأنه مرحلة جديدة للصراع الطبقي في المغرب. منذ 2011 مر الموجة الثانية دشنا حراك الريف. حراك الريف هو حراك المغرب الهامشي، المغرب المهمش اللي بغى يدخل التاريخ، وبالتالي أول مرة حراك ينطلق في منطقة اللي عندها خصوصيات ديالها ارتبطت بالتهميش التاريخي اللي تعرضت ليه والعزل التاريخي اللي تعرضت ليه، وكذلك الوضعية الاجتماعية والطبقية اللي كانوا في المنطقة. أول مرة في حراك اجتماعي وسياسي في المنطقة يندمج بعدين، البعد الهوياتي والبعد الاجتماعي. وهذه القضية يعني أدركها يعني النظام، أدركتها القوى الرجالية إدراك حقيقي، وعرفت شنو هو المغزى ديالها، ورفعت البر مباشرة باش تقول بأن هذا حراك انفصالي، لأن أدركت بأنه كاين خلل تاريخي لم يعالج وما بغيش تعالجوه وما فنيتاش باش تعالجوه وغادي تستمر فيه. ولكن ساكنة الريف وأهل الريف داروا حراك من نوع جديد، ولهذا يتم هذا الانتقام بهذا الشكل اللي على هذا المناضل هذا. راه ما يمكنش يعني بعض انا كنسمع بعض المناضلين كيقول لك واش داروا كاع حتى تعطاتهم 20 سنه. هذا انتقام لانه يستهدفون حراك خصو يموت في البيضه ديالو ما يتحركش. حراك كذلك اعطانا نوع جديد للقيادات الشابه اللي كتبرز في حركات اجتماعيه، وهي هذه الحركه هذه القياده الشابه الان يمكنون بها باش تندم وما يبقاش اي طموح عند اي شاب في المغرب انه يقوم بمثل ما قام به هذا المناضل هذا، ولبسوا واحد المجموعه ديال التهم يعني بشعه جدا، ولكن الاساسي فيها هو يعني تحطيم المعنويات ديالهم. الواجب ديالنا حنا ان المعنويات ديالهم يجب ان تبقى مرتفعه، يجب باش يولي السجن اللي هما الان فيه يتحول الى مدرسه يتصلبوا فيه من الناحيه الفكريه ومن الناحيه السياسيه لانهم قاده. يجب ان نطالب باطلاق السراح ديالهم من اجل متابعه حركه الريف، وكنعتقد بان ساكنه الريف مطالبه كذلك بوفائها للقسم اللي كتدير في المجموعه ديال المسيرات. هادو قاده يجب يعني باش يطلقوا، والملف المطلبي خصو يتحقق، وعلى راسه رفع العسكره اللي كتعاني منها يعني المنطقه. وهذه العسكره كنعرفوا شنو هي التبعات ديال اللي كاينه، وماشي هذا الشيء فقط اللي يتحقق، وانما اللي غادي يفوض عليه هم القاده ديال الحراك ديال الريف، ماشي شي واحد اخر. وفي هذه الجزئيه بين حراك الريف بان ساكنه الريف
مثل جميع مناطق ديال المغرب ما بقاتش كتعامل بالديمقراطيه التمثيليه الشكليه التافهه، وانما مشات الاتجاه ديال بانه يعني كاينه تمثيليه حقيقيه ينتجها الشعب في الاحياء الشعبيه ومطالب تصاغ بشكل ديمقراطي والدرع عليها لجان الى اخره. هذا هو الموضوع اللي ما غاديش المخزن يغفروا اللي سميتو المواطنين ديال الريف، واللي تكرر في جراده وتم الانتقام من جراده كذلك على هذا الموضوع هذا بالضبط، لان بدات الشباب يعني يصوغون البرامج ديالهم ويديروا لجان ديالهم ويديروا التمثيليه المباشره وكيعتبروا بان هادو هما الممثلين الحقيقيين، وبالتالي انتهت الديمقراطيه المزيفه اللي في الحقيقه ملي كيديروا الديمقراطيه ديالهم هذه كتوصل 20% ولا اقل هي اللي كتشارك و80% تقاطع. فحراك الريف وحراك جراده يعني مسوا واحد المساله اساسيه وصلها التطور التاريخي في المغرب ديالنا ديال شعبنا، واحد النضج متطور قوي جدا. مساله اخرى اللي بغيت نضيف في العمل ديالنا وتكلم عليه الاخ خالد البكري هي مساله ديال التشبيه. انا كنعتقد بانه كاينه حركه ديال المغرب الهامشي المهمش، وهذا مطلب كذلك الاخوان والمناضلين اللي في الحراك ديال الريف انه ينتبهوا واحد جوج الحراكات اليوم يعني في المغرب كاينه اكاد في سوس وديال حراك ديال اراضي ديال الهريب. هذا هو المغرب العميق المهمش اللي من جديد كان قضايا ديال الاجتماعيه كترتبط بقضايا ديال الهويه. حراك ديال اكاد يعني يجب ان تهتموا به انتم كذلك اخوان ديالنا في الريف باش تبينوا بان المغرب الصمود، مغرب النضال، مغرب الحركات الاجتماعيه حقيقه، وانكم جزء منه. هذا نقد يجب ان نتبادله، يجب ان نتبادل هذا النقد، بان اذا كاين حراك اكاد اللي في الحقيقه حراك نشهد اليوم ان جميع تقريبا القوى السياسيه تدير ظهرها لحراك اكاد تحت ما بغيت التبعيد، تحت ما مهتم به، مخليين يعني دوك الشيوخ ديال الجنوب يدبروا راسهم مع خلوش ومع المافيا العقاريه اللي خدامه كدير الاراضي يمكن جايين قطر كيستولوا على الاراضي الى اخره. ولكن حركه كان يتطلب وينبغي باش جميع القوى السياسيه والمناضلين والحركه الاجتماعيه والحركات الاجتماعيه تشبك نفسها. لما تهتمون انتم اصحاب حراك الريف بحراك اكال وحراك اكال بنفسه كذلك يهتم بحراك الريف، اعتقد بانه يعني سيتم اطلاق سراح المعتقلين السياسيين هادو ديال حراك الريف يعني صامتين رافعين رؤوسهم كقاده سياسيه لما يوقع هذه القضيه هذه. دونك هذا الشيء باش يمكن يتنزع يعني الاعتقال السياسي يتم فرض الحريه ديال المعتقلين السياسيين بهذه العمليه ديال التشبيك ديال النضال. ولكن هذه العمليه ديال التشبيك ديال النضال ما غاديش ديروا الا قوى سياسيه تؤمن بنضال الشعب المغربي وبامكانيه باش انه يمكن ليه يتوحد في هذه العمليه هذه. اخيرا كنعتقد بانه اخوان المعتقلين السياسيين في السجون هم مسؤولون ويجب ان نحترم ارادتهم. هذا الاحترام ديال الاراده ديالهم يجب ان نقوم بالعزيمه ديالهم باش يصوتوا وباش يمكن لهم يخرجوا لي سميتو يعني مرفوع الراس ما نفتيوش عليهم. انا كنعتبر بانه كاين العديد من القوات اللي تدخل بهذه الطريقه واخرى من اجل باش يمكن التشتيت ديال الصف ديالهم ديال اضعافهم باش ربما راه يمكن يجي شي حاجه فيما بعد. ولكن التعامل ديالنا معهم التعامل ديال بانهم ناس وشباب وقاده سياسيين يعني عندهم مسؤوليه، عندهم يعني حق يعني التفكير، عندهم حق التعبير، عندهم حتى حق يخطاو. وملي يخطاو غادي يدربوا غادي يتعلموا باش يشدوا يعني الطريق يعني ديال اللي غادي يسمح للحراك ديالهم باش يمكن لهم يتطوروا من جديد. يعني نعبروا على التضامن ديالنا المنقطع النظير والمبدئي مع العائلات ديال المعتقلين
السياسيين، وخاصة يعني الأمهات، الزوجات، الأخوات والأبناء، لأن هذه الحركة ديال العائلات هي الحصن الحقيقة والدرع اللي غادي يحمي هاد المعتقلين. ولكن حنا كذلك حنا معهم، وهذه الأمسية هذه كنعتقد بأنها ستحقق شيئا ما من الدعم، شيئا ما من الضغط باش يتفرض إطلاق السراح ديالهم. والمطلب المباشر تو سويت هو أن هذا الإضراب على الطعام والإضراب على المال كاين خصو يتوقف بالاستجابة لجمع المعتقلين السياسيين تو سويت في إطار إطلاق السراح، في انتظار إطلاق السراح ديالهم. هذه القضية كنعتقد بأنه يعني ضغط ضروري يستمر. وشكرا.